تقدر تقول له شنو انت حقنا؟ ما خليه بقول. ها قول. يعني هسه اتكلم ساهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا التوم هجو، يا التوم هجو، انتوا اخذتكم العزة بالاسم، زي ما قال ابو سفيان، قال اخذتنا العزة بالاسم. الناس هسع في ضيق، الناس فاتوا اراضيهم وفاتوا وطنهم وفاتوا بحرهم وفاتوا بهايمهم وفاتوا ليلتهم، وبقوا هسع في الدين في رقبتهم. كلام امس، كلامك سمعته في التلفزيون، كلام انا ده اسمه منو بتاع فداسي ده؟ خالد سلك. خالد سلك، كلامه كلام سمع. ما قال لك دايرين الهناي، قال لك دايرين الصلح. انا هسه دي انا المقابلك ده غير الصلح المساله دي ما بتنفع. ما تقولوا نقضاهن، اقضاهن خلقتهن انت؟ ما خلقهن الله. الله مخير في حكمه، والله مخير في عباده. انتوا خلقتوهن، انتوا جبتوهن، وهي دي ذاتها ربنا مبتليكم: ونبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. دي مياها ذات ربنا هناي. ولو امن اهل القرى واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. انتوا التقوى فتوا. هسه انت زول كبير، انا من جيتك في ود الترابي عرفتك، نظمت معاك بكلام كده رفضت لي ايدك. انت هسه زول كبير تقول انا واقف في خط. انت بعد ده زول، انت والموت صارحت زول ما سوي لك شيء، الله تمش عليه. زول فضل لك شنو في ايامك؟ ايامك فضل في شنو؟ انا هسه دي مولود سنه 54، انا هسه ايست من الدنيا، ايست شنو؟ ما ايست، ايستني الكلام ده، لقينا خلاص انه الموت مصالحه. هسه انا كراعي وجعاني. ها شنو؟ الخلا بريد، وكنت من لا كنت يوم وذاك في ود التراب تتحجى علينا، قلت انا الليله هسه بمسك المويه في حواشتي وانا قاعد اشتغل. تشتغل شنو؟ انتوا هسه انت المفروض من الناس الكبار ومن الناس العاقلين تهناي تدعو للصلح وتدعو لهناي، غير صلح ما بتنفع. ما تشيلكم العزه بالاسم، تقضوه ولا انا قضيناه ولا قض ان خبارك بتقضاهن. انت منو بتقضاهن؟ انتوا دايرين لكم زول يرمي لكم دراب كده، ما كنتوا دايرين زول السجاسه والهناي تسوي دي جزاسه ودي هناي. يا اخي تكلموا الكلام السمع يا جماعه. انا بناشدكم انتوا كلكم انتوا اهل السودان، المساله دي غير الصلح ما بتنفع، غير الصلح ما بتنفع، والله غير الصلح ما تنفع. الحين ارجعوا لله، ارجعوا لله. بعد انتوا ايامكم خلاص قضت والدنيا بقت في المؤخره ليلتها. انتوا بعد لقيتوا كراد الزير، انتوا بعد لقيتوا كراد الزير، ما تشربوا في الزير الاولاني، انتهى خلاص انتهت. وانت بعد ده خلاص عمرك عدى، هسه ما تميت 90 سنه، بعد انت بتدور في الدنيا شنو؟ ما خلاص انت بعد حقه كفنك تكون خاته في بيتك، حقه كفنك تكون خاته في بيتك. انت بدل تصلح القضيه تقول انا هسه واقف في خط الامام. خط الامام ده شنو واقف فيه؟ خلي انا هسه في خط الامام. الصلح الصلح الصلح، غير الصلح ما بتنفك المساله دي. وانا اشيدكم واشاهدنا اشاهد العالم واشاهد اي زول في السودان هنا، غير الصلح المساله دي ما بتنفك. هذول هسه نحن الليله هسه دي وعندكم تتحجوا، زرعتوا المناقل، زرعتوا لكم مناقل وزرعتوا. هسه الليله نحن في الجزيره هنا، لا القسم الشمالي ولا شجره ما فيه، واخرتها ما فيها. هسه جو دعامه هسه بشتنوه علينا، بشتن عصم هسه الناس مرقوا من الدنيا، فاتوا وطنهم وفاتوا فولهم مكوم وفاتوا عيشهم في التجي، وانت هسه تقول نحن هناك والكنارات ما لا ناس قش. وهسه لنا مقبلين على زراعه القمح، ما في زراعه قمح. نحن هسه مرقنا صفر والله من السنه اللي فاتت، نحن حبه عيشه في البيت ما عندنا. نحن مزارعيه، وانا مزارع كمان بارز كمان في القسم الشمالي، انا والله من مكتب اللعوته انا. الحين الكلام ده عيب عليكم، ادعو للصلح. البرهان ذاته يدعو للصلح، والله والله ما تصالح. وعندكم كلام بتقولوا صالح منو؟ وانتم منو انتوا في البلد؟ انتوا منو؟ هسه تنبذوا في ناس حمدوك، وتنبذوا حمدوك ماله مو زول وطني وزول سوداني، بتنبذوا فيه مالكم؟ يعني شنو؟ القبال ما خطوا مالكم ما صلحتوهن. الحكومة اللي فاتت قبال ما خطت نهبت الأموال مرقتها كلها برا وفشيتها، ما سويتوا ما في. سويتوا شنو في الدنيا؟ ها؟ احنا الكلام ده عيب عليكم، ارجعوا لله، ارجعوا لله. وربنا طلب الصلح، الله خلقكم نجاكم ده وقعدكم يا يوم الليل في الدنيا. ربنا طلب حظه قال الصلح خير والصلح خير والصلح خير. الحمد لله رب العالمين، وربنا يفرج علينا. نحن بنسأل الله، نحن بنسأل الله ربنا يفرج علينا. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.